أسعد الله أوقاتكم. محدثكم المحامي معين الموقع. حلقة اليوم عن الروح. الروح ليست سر الحياة، والروح لا ترتبط بالنفس أو الموت، يعني المصطلح العامي طلعت الروح لبارئها. هذا الأمر غير صحيح على الإطلاق. قال تعالى في سورة الإسراء: يسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. جاء الشرح للوهلة الأولى مثل كأني الجواب كان إنه اسكتوا، الأمر هذا من اختصاص رب العالمين. لكن ربي سبحانه وتعالى أجاب عن هذه الآية بالآية التي تليها. خلوني بس أوضح بمثال. لنفرض الصيام، أنا أرى إنسان صائم، ولكن لا أرى الصيام بحد ذاته. أرى إنسان يصلي ولا أرى الصلاة بحد ذاتها. فالإنسان هو الوجود الموضوعي. فبالتالي سيدنا جبريل عليه السلام بماذا نزل من السماء؟ نزل بأوامر إلهية وبالمعرفة. فالروح هي الأوامر الإلهية الصادرة من رب العالمين التي خاطب بها الإنسان زائد المعرفة. يعني الروح قسمين: الأوامر الإلهية والمعرفة. لذلك سبحانه وتعالى قال: نزل بها الروح الأمين. وفي سورة مريم قال: أرسلنا إليها روحنا فتمثل بشرا سويا. وفي سورة القدر: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. الإنسان أول ما ميزوا رب العالمين ميزوا بهدول الأمرين. أول ما تلقى سيدنا آدم عليه السلام الأوامر من لحظة لا تقربا هذه الشجرة، وبنفس الوقت أعطاه المعرفة وعلم آدم الأسماء كلها. لما جاوب رب العالمين بنفس سورة الإسراء، قلنا السؤال أجا أنه يسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. في الآية اللي بعدها قال: ولو شئنا لنذهبن بما أوحينا إليك به ثم لا تجد به علينا وكيلا. يعني اللي بعثنا لك الرسالة السماوية لنذهبن بها. فالروح هي الأوامر الإلهية زائد المعرفة. من جهة تانية، الروح فقط للإنسان، يعني الحيوانات ما لها روح، الشجر، الجماد ما لهم روح أبدا. طبعا اختصت بالإنسان. راح أرد أنا الرد يعني من فمك أدينك. لا، أوضح الآلية. الجنين أول ما بتشكل بيكون نطفة، وخلال 40 يوم فيتحول إلى مضغة، ومن بعد المضغة يصبح علقة حتى يصبح 120 يوم، فيرسل رب العالمين سبحانه وتعالى ملك لينفخ فيه الروح بعد 120 يوم. بخلال الفترة 120 يوم نحن عنا كائن حي ما مرتبطة فيه الروح، لكن هو مرتبط فيه الحياة، يعني رب العالمين بث الحياة فيه. فلذلك الروح تختلف اختلاف تام عن النفس، وما مرتبطة انه والله ما طلعت روحه، لا، هي بعيدة كل البعد. بنفس الوقت رب العالمين ما في ولا آية تم ذكر انه يقبض الروح، بينما كل نفس ذائقة الموت. حتى سيدنا محمد الأعظم، الرسول الأعظم عليه الصلاة والسلام، لما كان يقسم يقول: والذي نفس محمد بيده، ما قال اللي روحه.
من جهة تانية ذكر الروح في مواضع التنزيل الحكيم ذكرت دائما بصيغة التفضيل، بينما النفس ذكرت مرات بالذم ومرات في المديح. سولت له نفسه قتل أخيه، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، ونفس وما سواها ألهمها فجورها وتقواها، لا تزكوا أنفسكم الله يزكيكم. من مجمل هذه الآيات القرآنية بتتضح إلينا بكل وضوح أن الروح هي أوامر إلهية يضاف إليها المعرفة، فبالتالي الروح خالدة، والروح ليست سر من أسرار الحياة. ببقى عنا لما رب العالمين موضوع النفخ قال فإذا سويته ونفخت فيه من روحه فقعوا له ساجدين. النفخ هون هي عملية، يعني النفخ باللغة العربية عملية التسريع، فهو النفخ بمعنى تسريع حركة الطفرة، يعني التسريع. فهون هي بس اقتضى التنويه لها مشان ما يصير لبس انه ما غطيناها او ما حكينا عنها. القول الفصل في سورة النبأ، نحن سلسلنا انه بداية ايش السؤال، رب العالمين اجاب عليه عن الروح، تعدد الذكر، طبعا في مواطن اخرى يعني تم ذكرها بس انا اخذت المقتضى فيهم لاوصل الشرح تامه. بسورة النبأ يوم يقوم الروح والملائكة صفا واحدا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. يقوم الروح والملائكة. طبعا بعض العلماء ناس قالوا انه الروح هون اصبح ملاك، ناس قالوا انه هي الروح الامين جبريل عليه السلام. جبريل عليه السلام هو ملاك اختصاصه نقل الرسالات السماوية والأوامر الإلهية من السماء إلى الأرض، لكن هذا النقل أي الروح هي الأوامر الإلهية والمعرفة. أما هي شغلة طلعت روحه وطلعت روحي عذبتني وهل هذا ما هي مرتبطة أبدا معه. ببقى نغطي بس موضوع الوفاة. لا يوجد آية في القرآن الكريم واحدة تقول أنه الروح تتوفى، الروح خالدة، بينما الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الحياة، الموت، النفس، هدول مرتبطين مع بعضهم. الروح هي الأوامر الإلهية زائد المعرفة، يعني هي الذاتي، يعني هي وجود موضوعي مستقل. كمان النقاش مفتوح، برجع بذكر لو سمحتوا النقاش يكون في الآيات القرآنية. أستودعكم الله.